هذا لما تسافر قبل ما تاخذ الفول فيدباك عن المكان اللي رايح له. هالمرة برنامج مدن سافر ضد طقس السياحة المعروف إلى أكبر دولة في العالم، تشارك حدودها مع 14 دولة من أبرد الدول في العالم. ومثل ما تشوف تقاريرها السياحية ما هي كافية، بهالرحلة بنزور موسكو وسانت بيترسبرغ لأنه جايين نكتشف هل من الممكن نسافر سياحة ونستمتع في دولة درجة حرارتها تحت الصفر؟ ممكن. لما نتكلم عن روسيا راح يكون أغلب انطباعنا عن الأشياء اللي شفناها بالأخبار أو في أفلام هوليوود. يمكن أصلاً تسافر وانت خايف. نبي نفند هالتصور وياكم ونفهم الجانب السياحي من هالدولة العظمى. نبلش من قلب العاصمة موسكو. واحدة من أشهر المتنزهات الموجودة في موسكو، تم إنشائها في عهد الاتحاد السوفيتي بناء للنص الموجود في الدستور أن من حق الإنسان بجانب العمل إلى التمتع والرفاهية. احنا موجودين في حديقة غوركي. ثلاثة تحت الصفر درجة الحرارة الحين في العاصمة موسكو، لكن الحياة طبيعية، الناس طالعة، اليهال يعني شفت شلون الحين لابس أنا 6 طبقات، تخيل ياهل لابس نفس هاللبس وهو يتقلب. المفارقة الغريبة بالموضوع أن الحدائق عادة مقرونة بالسعادة والمتعة والراحة، لكن سموها على اسم كاتب معنى اسمه الحسرة والمرارة، على أشهر أديب روسي ماكسيم غوركي صاحب رواية الأم اللي كانت أو سووها دعما للثورة البلشفية. عجيب، احنا عندنا بالديرة يلعبون عادة الشباب حتى لو كان غبار، هنا يشوف الجو طبيعي الوضع. خرب عليهم اللعب. مثل ما تشوف الشعب حبيب، الحاجز الوحيد اللي ممكن تصادفه هي اللغة. عموما صلحت جول وطلعت. معلومة على السريع، موسكو فيها أكبر عدد من المليارديرية على مستوى العالم، مع هذا هي واحدة من أغلى المدن الموجودة بين مدن العالم. توصل هني لازم تزور الكرملين، الكلمة اللي معناتها الحصن أو القصر. فيه آثار فنية ومتحف أسلحة. هذه المدافع الروسية اللي كانت مستخدمة في القرن ال17 والقرن ال18 حطوها بالكرملين من أهميتها، ومكتوب بالإنجليزي حق الناس اللي ودها تقرأ موسكو 1666. طبعا هذا تاريخ المدفع. اسمه تسار بوشكا، تم صناعته في عام 1586. قيصر المدافع ولا مرة استخدم ولا أطلق طلقة واحدة، يقول لك شكله كان فقط يخوف للجيوش اللي جاية. الطلقة الواحدة 1000 كيلو. خلينا نطلع من جو الحرب إلى مكان أونس. أوه عجيب. مصدوم من صدقي. عجيب. بهالساحة الشهيرة تحس إنك داخل قصة ألف ليلة وليلة بسبب أشكال المباني العجيبة. من أشهر الساحات الموجودة في العالم مو بس في موسكو، الساحة الحمراء أو الميدان الأحمر. الاسم ما له شغل بالدور الطابوق الموجود، كلك معناتها بالروسي القديم جميل. يقسم الكرملين قسمين، قسم القصر الرئاسي اللي يسكن فيه الرئيس الحالي، وقسم المقر القديم التاريخي. وبنص الساحة قبر فلاديمير لينين قائد الثورة الشيوعية. من هذه النقطة اللي تعتبر بوصلة روسيا، هالمكان يبلشون يحسبون المسافات من هالنقطة.
وقت تبديل الحرس هني. صاروا الحراس. هذه نقطة تجمع السواح وقت تبديل الحرس عند هذا القبر اللي يسمونه قبر الجندي المجهول. كل نص ساعة يبدلون الشيء. يعني خلنا ناكل. من اشهر الحلويات الروسيه اللي مسمينها على واحد من الاقاليم الموجوده هني البونشكي. هذه هي الدونت السوفيتيه. توهم مسوينها، والفرق انه ما يحطون فيها فيلينج كذي العينه مالتهم وفوقها شوجر. كل واحده. مرحبا، أنا منتصر من ماكدونالدز. أكيد عجبكم البرنامج، وهوتنا الجديدة حتعجبكم كمان. اول ما توصل الى موسكو راح تنتبه حق اشكال المباني الموجوده هني. عندنا المباني شكلها مربع يسمونها ستالينسكي دما، معناته بيوت ستالين شكلها دائما يصير مربع، مثل اللي وراي هاي سيلينج تصير غرف وسيعه، والطواف اللي فيها دبل. عموما اللي وراي وزاره الدفاع، فخلص التصوير بسرعه. خلاص التصوير. واحد من أجمل الأسواق الشعبية الموجودة في موسكو اسمه زمايلوفا فلي ماركت. يبيعون كل شيء، شغلات متعلقة في الحرب وألعاب الماتريوشكا. بس قبل كل شيء هني تلقى الناس كلها لابسه الكبابيس هذه الفرو، لأن الجو درجة حرارة مستحيلة يعني، فلازم تدبل بكل مكان. هاي ماي فريند. hello my friend, hello, how are you? تمام. For you? It's same color, same, it's very beautiful. يضغطني. Вот это 4500. ما عندي زوجة. باترينا صار 5000 روبل وسعرها 1000. Минуточку, я сейчас change сделаю, приду сейчас, минутку. فلوسي. اللي يحب السوفينيرز عليك بالبراخوكة. هذه الشغلات اللي يسمونها البراخولكا او الفلي. يقول لك دير بالك لما تيجي تشتري، في شغلات اصليه صج مجمعينها، وفي شغلات مسوينها مثل دوبليكت بس كلها مسوينها قديم، فيبيعونه انه هو اصلي لكن هو تقليد. أسعار الماتريوشكا تعتمد أو تختلف على حسب الحجم وكم قطعة فيها، بالإضافة إذا كانت صناعة يدوية أو شغل مصانع. خلينا ناخذ الموضوع هذا من البداية. من أشهر الدمى في العالم وأكثر سوفونيرز مبيعاً داخل روسيا دمى الماتريوشكا. هني راح نسوي هذه الدمى، نلونها ونتعرف على تاريخها أكثر. تصنع من نوعين من أنواع الخشب، من الزيزفون أو من الصندل، على حسب طبعاً اختيار المكان اللي يشتغلون فيه. عندنا كلاس كيف تصنع الماتريوشكا. أصلها جاي من اليابان. قبل عام 1990 كانت الثقافة الآسيوية منتشرة في دول العالم، لكن يقول لك في مزارع روسي راح اليابان، أخذ الفكرة وجدت الفكرة هذه، وصل فيها هني وغير فيها وقدم الماتريوشكا. كلمة باللاتينية ماتريونا. يقول لك هذا الأصل اللي جاء منها كلمة ماتريوشكا، تدليعاً يقولون ماتريوشكا. ما تتخيل ايش كثر ممتع ومريح اللي قاعد اسويه بهالمكان. الشعر الأسود يا حبيبي، الشعر الأسود لا لون كذي ولا لون كذي. واحدة من الشغلات العجيبة الموجودة في روسيا تقليد مسيحي موجود هني، أنهم يسبحون في نص بحيرة متجمدة. بيني وبينكم الشورت كان معاي، بس عقب اللي شفته وسمعته هونت. بعيدا عن السباحة في الثلج، خلنا ننتقل حق شيء علميا مهم في تاريخ روسيا بكبرها.
الدول العظمى تتسابق من عشرات السنين في هذا المجال، يعتبر استعمار بس من نوع مختلف. وصلنا إلى موزيكس منافتوف أو متحف رجال الفضاء. داخل هذا المكان تستعرض روسيا تاريخها في مجال الفضاء. محاولة اكتشاف الفضاء بلشت في بداية الأمر قبل البشر بالحيوانات بكرامة. أول شيء دزوه ذباب الفواكه، بعدين راحوا إلى الكلاب، السلاحف والشمبانزي. أول كلب سوفيتي دزوه اسمه لايكا، ما حطوه هني لأن ضل بالفضاء مات هناك، لكن هذول الاثنين هم أول كلبين راحوا وردوا بالسلامة، بعدها قاموا يدزون البشر. هذا السباق بالفضاء بلش بين دولتين، بس منو أول؟ أول من أرسل قمر صناعي للفضاء كان الاتحاد السوفيتي عام 57. هذا هو اسمه سبوتنيك. هذا تمثال يوري غاغاريان، أول شخص دش التاريخ بسبب خروجه خارج الغلاف الجوي ولف لفة كاملة حول الأرض. كان لابس هذا اللبس، هذا اللبس اللي يلبسونه الكوسموناتس. بأمريكا يسمونهم أستروناتس، لكن في روسيا يسمونهم كوسموناتس. تخيل هالجيل اللي قاعد يكبر يشوف قدوته من نفس ديرته رائد فضاء، ايش كثر بيغير فيه. لكن مثل ما طلعت وايد قصص تشكك بوصول الولايات المتحدة الأمريكية إلى الفضاء، طلعت أيضا قصص ثانية تقول يوري غاغاريان ما كان الشخص المرسل للفضاء، كان الشخص اللي تعزينه شخص غير مقبول تلفزيونيا أو شكله الكويتي ما يشوق، فاختاروا واحد شكله قوي وبطل وكنا سوبر هيرو وينفع أن يبيعون نفسهم كروسيا أنها دولة عظمى، خصوصا في وقت الحرب الباردة. من أكثر الشغلات اللي ممتع إنك تشوفها لكن ما كانت ممتعة حق رجال الفضاء الأكل، 3/4 معجون. طريقة الباكجينج مالها يصير أسهل، وحتى الأكل لازم يكون سوليد عشان موضوع التخزين وموضوع التسخين وغيره. واحدة من الشغلات اللي ممكن تجربها هنا لما توصل إلى المتحف، الكافيه عندهم يبيع لك أكل رواد الفضاء اللي هو معجون. هذا المفروض كيك بس مسوينه على طريقة معجون. نجرب شلون بعصر. والله حلو والله، بس يعني وايد مأساة على ما تبي تحلي الا انت. خوش كيك وقت كيكتك بيدك، ها؟ شاي حليب. Не, ну борщ я ем, конечно, не каждый день. عجيب.